اقول ضواني وما تبلل من نطب للماي. ضوانه وما تبلل من نطب للماي، ابد ما يغرني مايه وروجه وبلامه، عدل ممشاي يشبه حكي ابويا هواي، ومش السكران مشيه وعوجه ايامه، يقول لهم يرد لي مكيف وفرحان، ارجع له صدق بس هاي بحلامه، اسكت اللي يذكرون بغدره وسهامه، اللي يطلع ما مجاوب بامتحانه يضوج، يسكت ربعه اللي يحلون قدامه. سكت اللي يذكرون بغدره وسهامه، اللي يطلع ما مجاوب بامتحانه يضوج، يسكت ربعه اللي يحلون قدامه، ترى المفروض ما يواجهني عالسواه، اذا مر يمه لازم يلبس الثامه، نخيت الغربة وصلوا أسرع من الصوت، وهو ببيته توه يعدل حزامه، ووصل لما نخيته بس وصل مرعوب، اجا من الخوف قوة يحرك جدامه، متعمد تركته وما أرد لشلون، الشارب مي عمد ما يرد لصيامه. الله. متعمد تركته وما أرد لشلون، الشارب مي عمد ما يرد لصيامه، سألني عمامة السادة تعرف يا لون؟ قلت له بلون قلبك لون العمامة. اش ما يكثر سوادك ناسنا يحبوك، يكرهون البهاق وحبوا الشام. الله الله. سلامتك. الله الله. هذه القصيدة ايش قد عمرها؟ يعني تقريبا 4 سنوات. ما شاء الله. كنت مرحلة أولى جامعة وكتبتها 4 سنوات أكثر يعني.